السلام ورحمة الله. لاباس؟ Ça va؟ مليح؟ بعث لي عمي جميل باش نقرا. اه، تفضل تفضل تفضل، مرحبا بك. هيا هيا هيا، سرح سرح سرح. وشنو هذا؟ اللي يزمروا به. زمروا به. شنو زرنا هنايا؟ ها؟ وين؟ جيت للعرس ولا جيت ل auto-école؟ قل لي انت حابس ولا كنت مهبل؟ راح تمرضني. وشنو هذا؟ يزمروا به. نزمر لك راسك. بصح واش يديروا به يا شيخ؟ انا هكذا لي سقسي هذا واش يدير. ما على باليش يزمروا به. وشنو هادي؟ هذه وقيله تاع ممنوع. ممنوع الدور. صح شغل هي سهلة شيخ، على قد اللي عارفها يا ربي. هذا شيخ والله انا نعرفك كيفاش تقرا. صاحبي هذه وشنو والله. ما جيت عندك قلت لي شوف شنو هذا شيخ؟ راني جاي نونطريني. عندي دوكا ماتش معاك انت. صاحبي لا سلكني الله يرحمه. هنا هكا يا صح صاحبي دقيقة. يا ربي يا. وشنو هذه؟ معليش دقيقة وليدي، دقيقة دقيقة. هذا جاي يتقاعد، هذا ما جاش يتعلم. اقرا لي كاع الباجا. اصبر. هذه ممنوع نطير. ممنوع نطيرو صحيح. يا حمد. قول ممنوع نطيرو. ممنوع نطيرو، جيت تطير هنا. صاحبي يا حبابك سلكني. الله عليك، بصح حنا جينا نتعلمو هنا. نعم؟ جينا نتعلمو هنا. واش جبت انا؟ ضربني. احنا الضربة. عندوش الله يحفظك. ما عندناش. ها؟ ما قلت والو. ما عندناش. ها؟ وشنو هادي؟ عباك واش قال لي؟ قال لي دوك شو دوك نوري لك وخبي لي. وين قلت لك صاحبي انا ما هضرتش معاك كاع، النهار الاول جيت. صاحبي كيف هذوك؟ انا النهار الاول جيت ما نوريلاش. 100 خطرة ما نوريش لزميلي. اكتب هذا. ودي ما وريتلوش. اكتب لي 100. هضرت معاه النهار الاول جيت فنوري له 100 خطرة تكتبها، ما نزيدش نوري لزميلي. ورالك ولا ما ورالكش؟ والله غير وراك. وشنو هذه؟ واش راك تهدر تمرير؟ اسمح لي دقيقة، وشنو هذه؟ قال لي شغل شفت كي نجوزو على المطار. وين يعرف المطار؟ هذا قال لي ثم وريت له. اودي ضربي قنبر صاحبي انا وريت لك من نيتك تهدر. شاف يا اخي ما هضرتش معاه كاع انا هذا. انا النهار الاول جيت انا وين نعرف هذيا. حنا حذاري، انت قلت لي حذاري. انا ما نعرفش هذه يا صاحبي، انا النهار الاول جيت نتعلم منك فنعرف هذه. تكذب في وجهي. راك من نيتك صاحبي. بدي نضربوا هدايا ولا انا نضربوا بلاصتك. انا خاطيني يا شيخ باش تفهم. فريها فريها معايا نشوف نشوف. يا ودي سكوت. كنبر بيا ما نسكوتش انا ما كاينش كيف يمسني. انا داير له قدر parce que كبير عليا واستاذ ومن لا انت. ما انا ما كاينش كيفاش يمسني. ها؟ مصباح يدرس لك على راسك. الصقله مصباح يضرب فيه. وتسقله انا. الصقله مصباح يضرب فيك ساكت. من نيتك؟ ايه. خلاص يا خويا دوك درنا وتسقله دوك نقلبوها boxe. مع تقلبها boxe. ها؟ مع تقلبها boxe. مع ليكم. شيخ من الصباح هو يوري لي شغل الحمد لله علمني بزاف الحمد لله. ودي صاحبي تهضر من نيتك تايا. هاي هات لك خوك، هات لك خوك، هات لك. جيتو تضربوا لهنايا نمد لكم les gants les gants ديروا les combats. ها؟ جيتو تقراو ولا جيتو تضربوا؟ انا جيت نقرا شيخ. شنو هادي؟ حذاري وليدي مشوا بكا. هذه تاع خروف هذا كباش. ايه حذاري. العيد الكبير ثاني ولا خلف؟ علاش تقاعد به؟ علاش تقاعد بزميلك؟ علاش تقاعد بزميلك؟ علاش تقاعد به؟ تسكت ولا ما تسكتش؟ حبيت نعاونو كما كان يعاون. ما تعاونيش صاحبي. دوكا انتايا نوض شوف، نوض هاي تشوف منا، تشوف هذيك درنا لك كاميرا cachée. حي صحة رمضان صحة فطوركم. كنت خايف. هذا هكذا ودي، خفت غير تجي ضربه في وجهي.